أهل انتظار كي نستفيد من ضيفنا الكريم، ولكن قبل ذلك أريد أن أدعو صاحب الفضيلة مدير الجامعة الشيخ محمد رضوان عبد الحكيم السلفي لإلقاء كلمات ترحيبية، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأنا ألقي كلمة الترحيب إلى خدمة ضيفنا الغالي رئيس الحفلة فضيلة الشيخ بدر بن ناصر العنزي حفظه الله تعالى وبارك في حياته الطيبة، سعادة الملحق الديني بسفارة خادم الحرمين الشريفين. كلمة الترحيب والتهنئة لفضيلة الشيخ بدر بن ناصر العنزي حفظه الله تعالى وبارك في حياته، سعادة الملحق الديني بسفارة خادم الحرمين الشريفين بدلي بمناسبة زيارته لجامعة خديجة الكبرى التابعة لجمعية الفردوس التعليمية بفردوس نگر پورنیا بihar في 4/3/2023 ميلاديا. شيخنا الغالي، نقدم إلى حضراتكم أولا تحية طيبة، تحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثم نقول لسعادتكم من أعماق قلوبنا أهلا وسهلا مرحبا. أيها الضيف المكرم، نحن سررنا جدا بقدومكم المبارك في رحاب جامعتنا التعليمية والدعوية، فنشكركم شكرا جزيلا من صميم قلوبنا، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في حياتكم ويديم عليكم الصحة والعافية، كما نسأله سبحانه أن يتقبل جهودكم الجبارة التي تبذلونها لنشر الدين الحنيف وتصحيح عقيدة المسلمين في أنحاء المعمورة عامة وفي أرجاء الهند خاصة. أيها الضيف الغالي، في هذه المناسبة السعيدة نحن نعبر عن مشاعرنا الخالصة مع الشكر الجزيل والتقدير البالغ لما بذلتم وتبذلون كل رخيص وغال لتعميم الدعوة السلفية، دعوة الكتاب والسنة، ولتوسيع نطاق التوحيد الخالص المطلوب من الله عز وجل في العالم كله، وتقومون بخدمات إنسانية جليلة وأعمال بارزة لرفع مستوى المجتمع الإسلامي والإنساني ونشر الأمن العالمي بفضل الله وعونه، وتحت القيادة الرشيدة لخادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز وولي عهده الأمين صاحب السمو محمد بن سلمان بن عبد العزيز حفظه الله تعالى من كل سوء، وتحت رعاية صاحب المعالي فضيلة الدكتور عبد اللطيف بن عبد العزيز آل الشيخ وزير الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد بالرياض والشعب السعودي حفظهم الله جميعا ورعاهم.
ضيفنا الجليل جامعة خلية الكبرى تابعة لجمعية الفردوس التعليمية بفردوس نجر دمراغات بمديرية الفورنية بيهار، وهي أسست في 2002 ميلادي، والآن تدرس فيها وتتربى بتربية دينية عالية 400 طالبة تحت إشراف 18 معلما ومعلمة، وتوجد فيها أقسام هامة، ومنها قسم الدعوة والإرشاد ونادي الطالبات والكمبيوتر والخياطة والمكتبة الخاصة بهن ودار الأخبار والجرائد وأقسام أخرى. وللجامعة احتياجات هامة، ومن أهمها مبنى المكتبة العامة وسكن للطالبات وفصول دراسية أخرى. وأخيرا وليس آخرا نكرر شكرنا وتقديرنا لفضيلة ضيفنا المحترم على هذه الزيارة الميمونة، ونرجو أن تتكرموا بالوقوف على جانب جامعتنا بتقديم الدعم المادي والمعنوي، سائلين المولى عز وجل أن يبارك في حياتكم وجهودكم ويجزيكم عنا أحسن الجزاء في الدنيا والآخرة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم ومحبكم في الله محمد رضوان عبد الحكيم السلفي، داعية ومدير جامعة خديجة الكبرى بفردوس نجر دمراغات فورنيا بيهار الهند. وكذلك يسعدنا أن نرحب في جامعتنا بفضيلة الشيخ متي الرحمن عبد المتين المدني حفظه الله تعالى وبارك في حياته، رئيس جمعية التوحيد التعليمية، مدير جامعة الإمام البخاري بكشمكند. وكذلك نرحب بفضيلة الدكتور منصور عالم المدني حفظه الله تعالى، عميد جامعة الإمام البخاري بكشمكند. ونحن نشكر جميع الحضور والطالبات والأساتذة لعقد هذا الحفل تكريما لضيفنا الغالي، وجزاهم الله تعالى خير الجزاء في الدنيا والآخرة. أيها الحضور الكرام، الآن أدعو الضيف الغالي الشيخ بدر بن ناصر العنزي حفظه الله بكل أدب واحترام وبكل حفاوة، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله عليه وعلى آله وأصحابه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد،
أشكر فضيلة الشيخ محمد رضوان على هذه الدعوة وعلى تيسير هذا اللقاء الذي كان على عجالة من الأمر، إلا أنني رأيت ولله الحمد ما يسر الخاطر، كما يقال الكتاب من العنوان، من خلال إلقاء بعض الكلمات المباركة من الأخوات الفاضلات. فأثرت هذه الكلمات على شيء في الخاطر في اقتناء هذه الكلمات، وقبل ذلك المواضيع التي الناس بأمس الحاجة إليها في هذا العصر. تكلمت الأخت، أنا أتكلم بما سمعت في اللغة العربية، تكلمت الأخت عن أهمية أو حقوق المرأة، فأفادت واختصرت مواضيع كثيرة. وكذلك تكلمت الأخت عن أهمية التوحيد وعظمة التوحيد وفضل التوحيد ومكانته، فأجادت بما قالت واختصرت اختصارا مفيدا. فأشكر الجميع على هذا الترتيب وعلى هذا الاستقبال وعلى هذه الحفاوة، معلمين ومعلمات، طلاب، طالبات، أخوات فاضلات. أرى أمامي ولله الحمد كل الأدب والاحترام والحشمة والتقدير. فكما يقال وكما قلت، هذا أصل من الأصول التي ينبغي على المرأة المسلمة أن تكون خير قدوة لأخواتها الفاضلات. هناك بعض الكلمات تكلمت الأخوات، يعني كما قلت ليس لي مجال في هذا المجال أن أتكلم به عن المرأة، وأنا كنت يعني محضر بعض الكلمات وتكلمت كلاما جيدا مباركا، وأردت أن أتكلم باختصار عن التوحيد، وما شاء الله تكلمت الأخت في مجال التوحيد وأهمية التوحيد وفضل التوحيد. كما يقال الكتاب من العنوان. جزاكم الله خيرا على ما أعددتن وذكرتن وتهيأتن. أريد الإشارة إلى بعض الأمور التي يعني ذكرت أن المرأة راعية في بيتها ومسؤولة عن رعيتها، فقد كرمها الله وأعطاها كامل الحقوق. المرأة هي صانعة الرجال، المرأة هي من يقوم عليها المستقبل، المرأة هي التي لها الدور الكبير في البيت، في الأقارب، في الأهل. فيجب عليها أن تكون ذا علم، ومع هذا العلم أن تعمل بهذا العلم، وأن تتعلم قبل ذلك العلم، وتصبر على هذه الدعوة في هذا العلم. المرأة شقيقة الرجل في العلم، ليس هناك فرق. من النساء من تركنا في التاريخ رواية في هذا العلم وفي هذه الأحاديث، وكذلك التربية الصالحة. أعرف كثيرا من النساء قامن في التربية حق القيام، والآن الأبناء ومن تعلم عليهن من أقاربهم ذا مناصب عليا ولله الحمد. كانت هناك مرأة جارة لنا توفي زوجها وأولادها صغار، والآن ولله الحمد من خلال التربية
تحرص على الصلاة على أبنائها، وتحرص على التعليم، وتحرص. وكان زوجها عامي، فالله اختار عز وجل هذه المرأة أن تربي أبنائها، وأبنائها الآن في أعلى المناصب وفي أرقى الأماكن وصالحين مصلحين. الذي يعني يجب على المرأة، يجب على الأخت أن تحتسب الأجر بالعلم، تأخذ العلم من منابعه، تأخذ العلم من أصوله. العلم هو من كتاب الله عز وجل، ومن سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وفهم صحابة رسول الله وما عليه النهج أو السلف إلى وقتنا الحاضر. الصحابيات خير قدوة لنا، كيف كانت عائشة، وقبلها كيف كانت خديجة. فيجب عليكن أن تأخذن من سيرة الصحابيات خير سيرة، تحتسب الأجر في نفسها. المرأة في خدمة أهلها، في خدمة أقاربها، في خدمة أخواتها، ترفع الجهد عن نفسها أولا، ثم تعلم من تستطيع أو ما تعلمته من هذا العلم. الكلام ذو شجون، وأنا صراحة يعني اكتفيت، كنت محضر كلمة عن أهمية التوحيد، وقبلها عن أهمية التعليم للمرأة، لكن الأخوات اختصرنا ذلك. فالذي أريده من مدير الجامعة أن يطبع لي هذه الكلمات التي تكلمنا الأخوات فيها عن أهمية المرأة وعن أهمية التوحيد، وسوف يكون لها بعين الاعتبار جائزة مقدمة من الملحقية بإذن الله عز وجل. فجزاكم الله خير على هذه الدعوة، وجزا الله الأخوات على هذا الإنصات وعلى هذا الأدب وعلى هذه الحشمة وعلى هذا الحضور المتميز. وأشكركم، وبإذن الله سوف يكون لنا زيارة أخرى في هذه الجامعة. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम सामीईन और सामियात, हमारे सामने मेहमान मोहतरम ने जिन बातों की तरफ इशारा की है, बड़े मुख्तसर अंदाज में उन बातों की तरफ मैं भी इशारा कर रहा हूँ। मुकर्रम ने हमारे सामने ये बयान फरमाया कि हम जिन बातों को कहना चाह रहे थे, मैंने अपने दिल में जो बातें लेकर आई थी, लेकिन इत्तेफाक से यहाँ जो दो तालिबात ने उन्हीं बातों को बयान की हैं, जैसे मकानतुल मरअा फिल इस्लाम, औरतों का इस्लाम में क्या मकाम है। और एक अहम टॉपिक, एक मौजू है अहमियतुत तौहीद। माशाअल्लाह मेरी दो अज़ीज़ा तालिबात ने इन दोनों उन्वान पर खातिर का मुख्तसर मगर जामे रोशनी डाली। लिहाजा मैं उन बातों की तरफ नहीं जाते हुए मैं चंद आप ही की तकरीर से मुतालिक चंद निकात को मैंने जो कलमबंद की हैं उनकी तरफ मैं इशारा करना चाह रहा हूँ। मेहमान मोहतरम ने कहा कि देखिए ये औरत इनका एक अहम रोल होता है, और औरत दाखिली उमूर के मालिक होते हैं। यकीनन ये बात सही है, जबकि मर्द खारिजी उमूर के मालिक होते हैं, और जो औरत होती है वो दाखिली उमूर के मालिक होती है। एक बच्चे की सही तरबियत कैसे की जाए, बच्चे को कैसे तालीम और तरबियत दी जाए, एक माँ। इसीलिए कहा कि अगर माँ पढ़ी लिखी होगी तो पूरा खानदान पढ़ा लिखा होगा, पूरी कौम पढ़ी लिखी होगी। इसलिए अज़ीज़ा तालिबात, आपका बहुत अहम रोल है। आप जिन बातों को पढ़ती हैं, जिन बातों को अपने सीने में महफूज करती हैं, उनको अमली जामा पहनाना है। अपने बाल बच्चों की तालीम और तरबियत में, अदब में, दावत और तबलीग, हर मैदान में आपको नुमाया काम कारनामा अंजाम देना है।
مہمان محترم نے کہا کہ ایک عورت عالمہ، فاضلہ، داعیہ، متقیہ یقیناً ہونا چاہیے، اور یہ صحابیات سب سے زیادہ جو نمونہ ہے ہمارے لیے کہ عورت کا کیا مقام ہے، آپ صحابیات کو پڑھیے، جیسا کہ انہوں نے اشارہ کیا اما عائشہ کی طرف، حضرت خدیجہ اور امہات المومنین اور مومنات کی طرف، کہ ان لوگوں نے کتنا بڑا کارنامہ انجام دیا ہے۔ لہذا انہوں نے کہا کہ ہمیں ان عورتوں کی طرح ہونا چاہیے، ہمیں ان کی سیرت کو اپنانا چاہیے، اور ہمارے اندر وہ ساری صفات موجود ہوں جو صحابیات کے اندر ہے۔ اور پھر مہمان محترم نے کہا کہ اللہ کی اگر توفیق ہوگی تو پھر ہم دوبارہ اس جامعہ کو اللہ تعالی ہم کو آنے اور اس کو دیکھنے، اس کی زیارت کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ما شاء الله، جزاكم الله خيرا واحسن الجزاء. وخاصة اشكر ضيف الغالي بإلقاء كلماته النيرة وإرشاده الغالية. وبعد ذلك امامنا ضيف اخر، فضيلة الشيخ مطيع الرحمن بن عبد المتين السلفي، وادعو الضيف بإلقاء بعض الكلمات الناصحة القيمة امامنا، فليتفضل مشكورا.